السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقة. كما عدناكم خوتنا اثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد خوتي، وكما يقول لك ان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا خوتنا. اليوم جبنا لكم الجزء الاول تاع les tables basses خوتنا اللي راح يفرحوكم ويفرحونا وشرف لكم وشرف لينا خوتنا. وكما يقول لك ما تنساوش les j'aime و les commentaires خوتنا و les abonnés bien sûr خوتي، كثرونا من les j'aime خوتنا. بسم الله نبدا لكم بالموديل البابور خوتنا كما راكم تشوفوا فيها، يعني حاجة ما شاء الله. ال dessus تاعها خاوتنا من تحت كيما راكم تشوفوا، درنا لها زجاجة fumée، بقاو toujours معاهم bois hêtre خاوتي. Les pieds تاعها يعني حاجة ما شاء الله. السعر تاعها خاوتنا تواسي 3,200,000. نبدا لكم الموديل الثاني خاوتنا، مساعدة فيها خاوتنا هادو les prix، وفي la fin نقول لكم بلي نساعدوكم. المفيد خاوتنا هادي deuxième modèle، يعني بزاف شباب. ال dessus تاعها خاوتنا يعني قوة و bien fini ما شاء الله. Les pieds تاعها خاوتنا رايحين سيفلي، عندك ال panneau من تحت، يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا. على بالي بلي les tables basses هادو راح يعجبوكم اكثر من اللي يعجبونا حنا خوتي. كاين الموديل اللي راكم تعرفوه خاوتنا، يعني à pied cheval، السعر تاعو خاوتنا يواسي 3,800,000، خدمناه لكم بال fond marbre خوتي، يعني حاجة ما شاء الله. ونساعدوكم خاوتنا ونساعدوكم. عندنا الموديل هذا خاوتنا يعني لي حاجة bien finie في ال hêtre les gazelles كيما راكم تشوفوا خاوتي، درنا لها زجاجة في البرونز، خدمناها على ال biseau. يعني على جال كي تحط زعما كاش طبسي ولا باش ما يقيسلكش في الزجاجة، خدمناها لكم biseau خاوتنا، يعني ما شاء الله. السعر تاعها 3,800,000 خاوتنا ونساعدوكم. جبناكم الموديل هذا خاوتنا، الموديل هذا اللي خرج تحفة ما شاء الله خاوتنا، خاطر كاين بزاف عباد يحبوا table basse تكون panneau من الفوق خاوتنا. Les pieds تاعها خاوتنا من تحت كيما راكم تلاحظوا، حاجة ما شاء الله خاوتنا. درنا لها ال design هذا من الفوق كيما راكم تشوفوا، الجهة هذه وهذه خاوتي. والسعر تاعها خاوتنا تواسي 28، ونساعدوكم ونقعدو toujours en bois hêtre خاوتي. الموديل هذا كيما راكم تشوفوا خاوتنا اللي كان في الموديل السابق، يعني فيها زجاجة، وهذا الموديل زدناكم panneau هنا خاوتنا en bois hêtre. ال motif هذا خدمناه ولا خاوتنا هكذا كيما راكم تشوفوا. السعر تاعها خاوتي 3,800,000 ونساعدوكم. عندنا هذا الموديل خاوتنا اللي فيها les tables هادوما صغار خاوتنا، كيما نقولوا حنا طابله بياب ولا خاوتنا في ثلاثة يتمشاو مع بعض. السعر تاعها 3,600,000 en bois hêtre ونساعدوكم. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتي. الموديل هذا اللي كيما الموديل السابق خاوتنا، هاد الجهة فيه مراية وهاد الجهة panneau. Toujours les pieds خاوتي نوضح لكم sculptage اما خوتنا خدمتها كيما راكم تلاحظوا، يعني مخدومة bien finie ما شاء الله خوتي. السعر تاعها 3,800,000 خوتنا ونساعدوكم. زيدوا تفضلوا معنا، جبنا لكم هذا الموديل اللي خرج بزاف شباب ما شاء الله في ال blanc، puisque كاين الناس بزاف يحبوا les tables basses يكونوا في ال blanc. عند اثاث ثقة راكم تلقاو ال blanc ال marron وال noir خاوتنا. درنا لها هنايا زجاجة fumée خاوتي. côté لي منا ماشي كيما côté لي منيا خاوتنا، فيها design بزاف شباب. السعر تاعها 3,600,000 خاوتنا. ال ovale اللي فيها بولاده كيما نقولوا حنا خاوتي. اللي بزجاج fumé من فوق خاوتنا، يعني ما شاء الله. والسعر تاعها خاوتنا تواسي 3,600,000. وكما راكم تلاحظوا خاوتنا كنتو مع الجزء الاول تاع les tables basses خاوتي اللي خرجوا تحفة ما شاء الله. كما عجبوكم ان شاء الله يكونوا عجبونا خاوتنا، والفعل تاعنا والفائدة تاعنا خاوتنا كاع كي ترتاحوا نتوما خاوتي. ما تنساوش les j'aime و les commentaires، كثروا لنا les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr باش راح يلحقك toujours جديد. ورسلناونا خاوتنا الجزء الثاني. سلام.